من مصطفى محمد رسول الله سيد الاولين سيد الاخرين سيد الزاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين أرى كل إنسان ملهي بمحبة فكل وليلة وصاحب لائي محمد صلى الله عليه وسلم رسول محمد صلى الله عليه وسلم تبصروا أننا وسيلة كالكلا سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله صلى الله عليه وسلم سجايا رسول الله أحمد فوق الله إذا سئ منكم خيرا لم ينعني يزا بديء سجايا فهو بذل ولا أذى ومن ولا من وتقو ولا قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى النبي محمد صلى المصطفى وصفوا من أجل قرباه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليل مسراه والله أكرمه للناس أجمعين أتم الرسالة ما أغلى وأعلاه فديناه النبي محمد فديناه بالأرواح لو كان يفتدى فكل به بعد الضلال قد اهتدى محمد